السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. شوفوا الفيديو تاع اليوم تاعنا متنوع كما راكم تشوفوا. نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة وازكى التسليم قبل ما نبداو. voilà، هنايا اليوم جاب لنا السردين. انا زعما كنت حندير طعام. شوفوا راني وجدت هنايا الكابويه هذيك اللي جبتها من عند يما، الكابويه وزروديه. انا بديت ندوزن، حطيت اللحم يتقلى، صافي جاب السردين، ماذا بينا on profite السردين maximum. كيما شفتوني يعني نقي فيه، نحيتو كاع، نحيت له هذاك البرص وهذا الكحل هو اللي يمر، اللي يرجع المر السردين تاعنا. هذاك البرص كاع نحيتو مع الماء اللي ما كاش والسردين. هاكو t'imaginez كيفاش الماء ما كانش في السردين، والسردين يحب الماء، لازم تنقي البلاستيك هذوك الماعن. المهم الله المستعان. هنايا نقيتو bien، نشلل ونعاود فيه. و même temps راني نضرب طلع على الدراري، راهم راقدين، ماشي راقدين، نايضين، راهم دايرين حاله في الفراش. شوفوا حبطت لهم كاع المطارح في الارض. بنات عمتهم جاو عند مانهم، قال لك نرقدوا معاكم. راكم تعرفوا l'ambiance تاع الدراري. خليتهم شغل كي يجوا، نحب كي يرقدوا هكذا كيف يا بناتي يطلعوا لعندهم ولا هما يجوا لهنا. شوفوا les mafias، شوفوا وحده طالعه، والله غير خليتهم يديروا كيما حبوا. انا قلت لهم هنا راكو هبلتوني، يا درا كي تطلعوا كامل مانكم كيفاش حترجعوها، واحد كبير راكو تعرفوا. كيما شفتوا الفراش هذاك ما رفتوش toute la journée حتى العشية كاعيتك، خليتهم يقعدوا parce que ما خليتهمش يخرجوا برا سخانه. قلت حتى العشية مور العصر يخرجوا يلعبوا في الجنان. voilà، نعاودوا نولوا للسردين تاعنا. نقيت السردين تاعي. هنا نغسل في بلاصتي. شوفوا هذه المقله تحرقت لي parce que راني نطيب فيها الكسرة، خبز طاجين، حنا نقولوا خبز طاجين ولا gros ماقوران. مانيش نحط الطاجين في ال cuisinière، خفتها تحرقني. السردين تاعي شللته مليح كيما شفتوا، نقيت، عاودت نقيت دنيتي ب l'eau javel. وهنا نجي ندير درسه. انا ندير درسه تاعي بلا ثوم. مول البيت ما يحبش الثوم، ما ياكلوش، وكان ندير ثوم ما ياكلوش. alors درت له الملح، فلفل كحل، هذا الكمون، voilà كمون، دوك نزيد الكركم والفلفل العكري، هذا الكركم والفلفل العكري. bien sûr السردين كل واحد كيفاش يطيبو، كل واحد والافراد العائلة تاعو كيفاش يحبوه. انا السردين نحب هذاك الصغير كاع، دوك الصغير كاع نديرو de côté نطيبوه وحده. bon هنايا السردين تاعي درت له كيما شفتوا les épices. نديرو هنا في الفارينه sachet، نديرو الفارينه باش ما نغنجقش بزاف الحالة. فارينه ولا كاين اللي يديروا السميد، كاين اللي يديروا la chapelure، كل واحد كيفاش. حطيت المقله تاعي هنا، درت لها شتو، درت ندير لها غير شوية زيت. وهنايا من نهار تعلمت هذه الطريقة تجيني سهلة، ما نعجزلوش كاع كي نقليه. شغل ما نديروهمش هكذا تيفاستين، حنا نقولوا لهم تيفاستين، معناتها يدين صبعتين صبعتين تيفاستين. نديرها روده directement، تجيني سهلة كي نقلبها، ما نقعدش بالوحدة بالوحدة، نجوز بزاف الوقت. alors نديرها هكا خبزه. على بالي تعودوا تعتمدوا هاد الطريقة هذه. voilà هنا حطيتها في الفرن. هاوليك اللحم اللي قلت لكم، هادوما les côtelettes باش ندير بيهم كيما شفتوا الطعام. قلت لكم اللحم خليته يكمل يتقلى ونولي للسردين تاعي. شوفوا طريقه كيفاش. هنايا شديت حطيت الطبسي باش نفرغ فيه الزيت، وطبسي الاخر façon طريقه واضحة بلا ما نهدر باينة. voilà نعاود نرجع هذاك الزيت باش نرد السردين. هاد الطريقة هادية ما تحبش تما c'est pas la peine نديروا لها بزاف الزيت، عادي. هنايا هذيك طابت لي كيف la même méthode، نعاود نحيها الخبزة تاعي طيب facilement، ما نعيي روحي نقعد نقلب بالحبه ما والو. هنا la sauce tomate تاعي لي toujours نوجدها ونخبيها في congélateur. دوك نخلي لكم الوصفة، الفيديو تاع الوصفة تاع la sauce tomate تاعي في اخر فيديو. شوفوا مقوه راني مطرشه. la sauce tomate ما سخنتهاش même pas، جبتها هكاك من congélateur، خليتها دابت وحطيتها. دوك حتى نصور هنا نعاود نحيها، نديرها في كاسرونه نسخنها ونرجعها نحطها لهم في الطابله. هنايا مع العشية القهوة العصر درت لهم الكسرة، هذه اسهل حاجة وكاع يموتوا عليها. اول مرة نسيي هكذا في ال pétrin. الخبز طاجين تاعي في ال pétrin، خبز طاجين ولا نبسس، كل واحد كيفاش يزقيلو. كنت سيتها البارح، تما نهار مقبل درتها في ال pétrin، كي شفتها خرجت لي bien، صافي راني نعتمد هكذا. درتها اليوم عاودتها فيلميتها. درت السميد تاعي، درت الملح، الخميره، شوية خميره، هذا الجلجلان، من داك ندير جلجلان، من داك ندير سانوج، كل خطره واش يكون عندي نحط. اليوم راني درت الجلجلان، voilà، ما شفتش كاع واش حطيت. المهم درت شوية ملح، شوية سكر، شوية la levure، مغرفه صغيرة تاع la levure. شوفوا كي ديروا كاع يتك هادوما واش درت، يجيكم الخبز طري، يجي هايل. و voilà، هاني نحط الزيت. شوفوا هنا ما درتش بزاف الزيت، mais تجي مفتته، تجي شوفوا كشوي تبسس. كي درت لها هذه زدت لها شوية زيت الزيتون. voilà، درت هنايا بلوكا هكذا باش ما تعجنليش العجين، و même temps راني نزيد في الماء. l'essentiel تبسس لي باش ما تعجنليش العجينه، مانيش حابة نعجنو، راني حابة غير نخلطو. شوفوا كيش تخلط لي ما شاء الله، زعما ما تعجنش باش يجي مفتت. انا puisque شتو المقله تاعي صغيره، صافي راني درتهم خبيزات صغار، نليسيهم مليح هكذايا، مانيش ما نعجنهمش bien sûr. كنت حندير فوق هذاك ال sachet ومن بعد قاعد يزغد قلقني نحيتو. هنا نسقمها bien الخبزة تاعي، les côtés bien sûr، هذوك les côtés كاع نليسيهم. المقله تاعي حطيتها تسخن. انا مولفه كي ندير في الطاجين نديرها direct خبزه كبيرة باش ما نقعدش ندير ونعاود نضيع الوقت، puisque هاد المقله صافي حندير ثلاثه، sinon لو كان هكاك درت برك زوج. هنا لقيت قدامي الموس، ثقبتها بالموس، sinon فرشيطه، كل خطره كيفاش. وهي الاساس نقعد نحركها، نقعد tout le temps هكاك نحركها بيدي باش تجيني حمرا كاع les côtés. même هكذا كي نقلبها شوفوا نقعد غير نحرك فيها، en même temps راني نزيد ندير الخبزة تاعي. voilà، طابت لي الاولى، هذه la deuxième نقلب فيها ونزيد en même temps ندير la troisième، نقسمها. voilà، هذه اسهل حاجة ويحبوها دراري، يموتوا عليها. شوفوا كش خرج لي ما شاء الله، جا مبسس، et pourtant شتو ما درتش بزاف الزيت، جا هايل، يجي bien بنين. surtout كي ديروا لها شوية خميره، شوية la levure، انا ندير لها كلش، شوية خميره، شوية la levure والزيت. غدوه من داك ما تيبسش. ولي يعرفني bien sûr يعرف الكسرة تاعي بلي بنينه. bon، انا نخليكم على خير، نخليكم مع فيديو تاع امينه، والسلام الله عليكم. بكم معكم في la cuisine تاعي. كيما راكم تشوفوا هنا طيبنا les macarons، هنا السلق، هنا القهوة bien sûr. صبري صبري نشوفوا الماكارون. هذا شنو؟ هذا شنو؟ هذا السلق، وهذوما les ambassadeurs، وهذه هي القهوة. dessert. قهوه، اهلا les ambassadeurs، قهوة كل واحد بكاسو، وانا ما عرفوش même pas يشبحوا لي كاسي. هم les fleurs وهاو بوكي اللي جبتو انا معايا. هنايا كاينه الشوربة bien sûr كيما كنتو تشوفوا. مين جبتي هاد المغرفه امينه؟ تاع ايه. شوفوا هنا داك السلق طيبناه مع الشوربة، من بعد نحيناه. امل حتى زغور نبي نصور طباسه. انا عجبوني هذوما les macarons spécial تاعي انا طيبت macarons choco. oui، صراحة ما كانش عندي واسمه violet، هذاك violet colorant. بالاخر بالورد ديري colorant.